السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية مجددة لكم متتبعي الكرام، مرحبا بكم في حلقة جديدة ومنظر طبيعي جديد. سنتعلم بطريقة احترافية رسم المناظر طبيعية بالفرشاة، خطوات سريعة. في البداية اللون الأسود والبنفسجي، غندير طلاء بهذه الطريقة اللي شفتوا، وندير الفرشاة في الماء نبللها ونحاول ندمج. لاحظوا كيفاش كتنساب الصباغة وكتعطيني مساحة أكبر في السماء. كنحاول نوسع المساحة ديال هذا اللون، غيكون شاد نسبة كبيرة في السماء. نضيف اللون الأحمر والبنفسجي، ولاحظوا درجة اللون الآن على الجهة اليسرى. نحاول ندير مساحة صغيرة لهذا اللون وندمجه مع اللون الأول. كذلك بالنسبة للجهة اليمنى غنضيف اللون البنفسجي على الأسود والأحمر نفس الطريقة وندمج اللون. لاحظوا الإدماج ديال اللون حتى يداخلوا الألوان، ندير كوكتيل من الألوان متداخل كيف ما كتشوفوا. اللون تيركواز على الجهة اليسرى نفس الطريقة اللي درت في الأول. نحاول دائما نداخل ما بين الألوان، تيركواز بنفسجي أسود أحمر، وهكذا نحاول ندير حدود للون التيركواز على الجوانب كيف ما كتشوفوا، وندمج دائما الإدماج باش تحقق لي التداخل اللوني في السماء. لاحظوا دائما الألوان متداخلة باش نصنع خلفية ديال السحب غتكون من بعد. الآن اللون الأسود والبنفسجي مرة أخرى بالفرشاة العريضة كنرسم لون ظل ديال الجبال اللي غتكون في مستوى خط الأفق، وندمج من التحت. أسفل الجبل خاصو يتدمج مع الألوان الأخرى، ودائما الإدماج من المراحل الأولى إلى الآن. الآن غنجيب اللون البنفسجي والأبيض وأسود، يعني بنفسجي ورمادي، ونبدأ نرسم في سحب. عملية رسم السحب لاحظوا كيفاش كندور الفرشاة وكندير سحب متوازية على مستوى خط الأفق مباشرة فوق الجبال اللي رسمت. ونحاول ننتظر دائما اللون حتى ينشف ديال الجبل، ومن بعد نبدا في التفاصيل. وهاد السحب درتها بنفس الطريقة حتى نشفت الألوان عاد باش درت السحب كيف ما كتشوفوا. نزيد اللون الأبيض فوق اللون البنفسجي والرمادي، رسم سحب كثيرة هنا متوازية كيف ما كتشوفوا. وغادي نخفف في اللون. في الأول درت لون غامق شيئا ما في رمادي وبنفسجي، الآن كنضيف اللون الأبيض باش نخفف. كذلك على الجهة اليسرى على نفس المستوى. لاحظوا السحب متوازية تقريبا في نفس المستوى لأنها متكاتلة على اللون اللي خلفيته البنفسجي والأسود. كيبقى اللون تيركواز على الجهة اليمنى واليسرى. غادي نوزع فيه سحب خفيفة في اللون، ضفت ليه اللون الأبيض باش تبين لي الإضاءة خارجة من وراء الجبل في خلفية الجبل. لاحظوا كيفاش كتشوفوا الآن المنظر. ونبدأ نعطي الإضاءة للسحب مرة أخرى بإضافة اللون الأبيض. وما تنسوش أحبابي الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والضغط على لايك، وفرجة ممتعة. ومع توزيع اللون الأبيض فوق كل كتلة ديال السحب كيف ما كتشوفوا، كنحاول دائما نوزع اللون وندير إضاءة من فوق كل سحابة. السحب راه درتها متوازية مائلة من اليمين إلى اليسار من فوق لتحت. ونحاول دابا نوزع دائما هذا اللون المضيء باش تخرج الإضاءة من وراء خلفية الجبال. هذه العملية كنديرها بفرشاة الأنجولو، واللون كيف ما قلت رمادي وبنفسجي. ولاحظوا درجة اللون كيفاش انسجمت مع الخلفية اللي درت في الأول، انسجام جميل مع إضافة للون الأبيض بتخفيف هذا اللون. وكندير هاد الطبقة باش نحاول نستعد لألوان الإضاءة الأخيرة اللي غتكون باللون الأبيض، ودائما مع فرشاة الأنجولو. ولاحظوا كيفاش كنمشي مع الخطوط ديال السحب المتوازية في السماء، درتها مائلة من الفوق إلى التحت كيف ما كتشوفوا.
نحاول دائما نضرب الضربات وندمج في الاخير باش السحب تعطي مساحة وتبان كبيرة وخارجة في السماء. الآن اللون الأبيض غنبدأ تدريجيا، نبدأ بشوية بشوية في إدخال اللون الأبيض باش يعطي الإضاءة لهذه المساحة. وشوفوا كيفاش كنداخل اللون الأبيض مع الألوان الأخرى باش نعطي إضاءة تدريجية حتى يبان اللون الأبيض في الأخير. ودائما العملية راه كنديرها بفرشاة الأنجولو باش نعطي شكل ديال سحب متداخل كثيف على هذه المساحة ضبابية في السماء. ودائما الإدماج ديال اللون باش نعطيه مساحة ما يبقاش كتل من الصباغة، دائما نعطيه مساحة، نحاول نوزعه بشكل متوازي. الآن غادي نخفف اللون تيركواز ونضيف طبقة أخرى فوق اللون الأول باش يبانوا سحب ببعد ثلاثي خارجة ومتداخلة مع السحب الأخرى. لاحظوا هذا اللون تيركواز ضفت ليه اللون الأبيض، أعطى درجة أخرى وبين حتى الخلفية ديال السماء. نعاود نضيف مرة أخرى اللون تيركواز بإضافة اللون الأبيض، نحاول نعطيه مساحة في شكل أفقي دائما بنفس الطريقة فرشاة الأنجولو، ومشيت على نفس الشكل ديال السحب الأولى، توازي والتداخل ما بين السحب. ولاحظوا كيفاش دخلت ما بين اللون التيركواز واللون البنفسجي والأبيض والرمادي. المهم السحب في السماء متشابكة والجو ضبابي كيف ما كتشوفوا. نعاود نضيف سحب أخرى باللون بنفسجي وأسود وأبيض، غنخففو باش نداخل ما بين خطوط وشبكة هاد السحب. اللون البنفسجي كيبان بحال الخلفية ديال الظل، بالتالي كيجي اللون الأبيض في الأخير وكيحدد لي الظل ببعد ثلاثي دائما كما ترون، لأن الإضاءة ديال اللون الأبيض هي اللي كتلعب دور في إظهار الظل وإظهار الترميد من التحت. فين ما كندير اللون الأبيض كيخرج اللون وكتبان الأبعاد الثلاثية للأشكال ديال السحب. لاحظوا الآن الإضافة ديال اللون الأبيض مرة أخرى كيفاش غادي تترجم هذا الكلام اللي قلت، لأن اللون الأبيض مني كندرجو كيبدا يشكل ليا في السحب في السماء. لاحظوا هذه العملية الثانية كيفاش غنمشي على رأس كل مساحة ديال السحب باللون الأبيض، بالتالي كنبدا نعزل في السحب في السماء. لاحظوا كتبدا تبان وتظهر وكتخرج كما يقال وتبان حتى الأشكال ديالها معزولة في السماء. لاحظوا ودائما بفرشاة الأنجولو. بطبيعة الحال راني غيرت طبقة هاد الفرشاة، فرشاة صغيرة أنجولو صغيرة باش تعطيني هاد الدقة في تحديد اللون الأبيض من الفوق للسحب. بنفس العملية دائما تقريبا راه 3 المراحل اللي درت في هذه العملية. درت فراش لخلفية السماء، ثم درت كتل من السحب باللون البنفسجي والأسود، وفي الأخير أعطيت الإضاءة بالأبيض، وفي الأخير مرة أخرى فينيت باللون الأبيض. فكان النتيجة هائلة كيف ما كتشوفوا. الآن لون برتقالي، درت اللون الأحمر والأصفر كريم أوكر والأصفر الحامضي، عطاني الدرجة. ولاحظوا كيفاش درت لتفاصيل الجبل على الجهة اليسرى بالكراطوار بالسكين اللي صنعتها كيف ما كتشوفوا. اللون البنفسجي الآن على الجهة اليمنى. ولاحظوا الانسجام ما بين اللون البرتقالي والبنفسجي. طبيعة الحال البنفسجي راه معاه شيء من الرمادي، خفيف من الرمادي، عطاني هاد الدرجة. وضفت ليه حتى الأبيض باش يبان قوي. الآن إضافة للون الأبيض على نفس الطبقة اللي هي البنفسجي،
وبالكراطوار دائما لاحظوا الضربات وكيفاش كنحاول نضرب جرات بالكراطوار. السكين كتعطيني الموتيف ديال ثلوج في هذا الجبل باللون البنفسجي. بطبيعة الحال اللون البنفسجي راه كنديرو في الفراش، لان من بعد غندير اللون الابيض غيبين لي الثلوج ويحدد لي حتى تفاصيل الجبل. لاحظوا دائما بنفس الضربات ديال السكين جرات. الان غنحاول بالفرشاة وباللون البنفسجي والابيض خفيف غنديرو من التحت على اسفل الجبال باش تبان لشكل ضباب لتحت وتدخل في المنظر، ونوزع اللون على الجهة اللي فيها خط الافق ما بين السماء والجبل. ولاحظوا كيفاش هاد اللون ربط لي ما بين الجبل والسماء وبين لي الشكل واقعي ومترابط. هاد الضبابية بينت لي الشكل ديال الجبل بالضبط وحددت لي المعالم ديال منظر الجبل في السماء. نضيف اللون الابيض لاحظوا بالفرشاة العريضة باش نقوي مساحة السحب في السماء وتبان السحب كثيفة في السماء بهذا اللون. نضيف عليه حتى اللون الابيض، تداخلات اللونية مع اللون الابيض والرمادي والبنفسجي عطات كوكتيل جميل. الان بالكراطوار او السكين او الموس ندير اللون الابيض كختام لهاد التفاصيل ديال الجبل باش نبين ثلوج في الاخير وتبان وتظهر وحتى الوضعية ديالها في الجبل. لاحظوا بخطوط وجرات بالكراطوار. اللون الابيض هنا عطى واحد الاضاءة قوية للون الثلوج في الجبل وبين حتى الوضعية ديال الجبل، حدد المعالم ديالو في السماء. لاحظوا العملية ديال التوزيع. الان غندير لون بنفسجي واسود مرة اخرى، غنضيف عليهم اللون احمر خفيف وندير تلال هنا غتكون معشوشبة وفيها مروج. ولاحظوا العملية اللي كندير الان باش نرسم هنا تلال اشجار كثيفة غتكون متوازية مع الجبل كيف ما كتشوفوا، لون بنفسجي واسود واحمر. طبيعة الحال الابيض راه كنضيفو دائما. شوفوا الشكل والمساحة اللي غياخدو هاد التلال في المنظر مباشرة تحت الجبال، والشكل ديالهم مقوس جايين على شكل مقوس. غندير لتحت خط افقي لانهم غيكونوا على حدود بحيرة في المنظر الطبيعي. غنجيب جبل او تلال اخرى متوازية مع الاخرى متقابلة وغنخففها باللون الاحمر، لون بنفسجي واسود واحمر مع ابيض. شوفوا اللون ودرجة اللون بفرشاة العريضة كنحاول نبني هاد التلال تكون متوازية ومتقابلة كيف ما كتشوفوا، وندير لها خط افقي لتحت وندير البحيرة ديالي. لاحظوا اللون اللي بديت به الاسود والازرق والبنفسجي عطاني هاد الدرجة. ونوزع اللون لتحت، المساحة اللي تحت بيضاء كلها غادا تكون بهذا اللون ولكن غندرجو، غنضيف البنفسجي لتحت ونخففو بالابيض. غيكون تدرج لوني غيعطي روعة ديال الانعكاس ديال الالوان اللي مع الجبل في المياه. لاحظوا الان كيفاش خففت اللون باضافة الابيض. وبطبيعة الحال كنحاول نخفف الصباغة باش تعطيني مساحة اكبر لتحت. هنا اضافة للون الابيض وعملية الادماج. دائما كنحاول منين نسرح اللون نعطيه المساحة ندمج، يعني ندخل اللون في اللون. لاحظوا هذه العملية الان ديال الادماج، كندمج اللون الفوق مع اللون التحت باش يعطي تدرج وتبان لي انعكاسات ضوئية في البحيرة. الان اللون الاخضر غنرسم هنا الشجار غتكون مالئة المنظر الطبيعي. لاحظوا درجة اللون والفرشاة اللي كنوزع بها اللون والضربات. لاحظوا الضربات، ضربات كنوزعها بشكل منظم لان الاشجار غتكون مالئة
كل هاد المناطق اللي بقات فيها البياض وفارغة، لذلك غنوزع فيها هاد اللون، لون اسود واخضر كما قلت. بطبيعة الحال كنضيف بعض المرات الاصفر اوكر، وكنضيف حتى الازرق باش نحاول ننوع من اللون. اشجار صنوبر على الجهة اليمنى اقصى اليمين. لاحظوا كيفاش كندير الضربات باش نحدد عمق وظل اشجار كثيفة، غتكون على الجهة اليمنى وعلى الجهة اليسرى ولتحت. ثم غندير تلال بنفس الدرجة ديال اللون، اي الاسود والاخضر على مستوى التلال الاولى اللي شفتو. كذلك الجهة اليسرى حاولت ما امكن نهز التلال تجي شوية مرتفعة وندير خطوط عمودية من الفوق نحو او متجهة نحو التلال اللي درت. مساحة لتحت غتكون كمقدمة للصورة كلها لون اسود واخضر باش تكون هنا تلال كذلك معشوشبة فيها عشب ومروج كتبان على مقدمة الصورة. وكنضيف اللون الاسود باش نقوي هذه المساحة، لان اللون خاصو يبان قوي في مقدمة الصورة، يبان له بريق وظل قوي كيف ما كتشوفوا كأنه اسود ولكن راه فيه الاخضر. درجة رائعة، تعجبني هذه الدرجة ديال لون الظل، رائعة. اللون الاسود والاخضر لها عمق كيعطيني سهولة في توزيع الوان الاضاءة. دائما كنصح بها دائما المبتدئين، لأنها الدرجة مثالية في تحديد لون الظل للمروج والأشجار. لاحظوا الضربات، كنحاول نضرب على جميع الاتجاهات وبشتى أنواع الضربات باش نحدد الموتيف. وشوفوا زاوية الرؤية بالنسبة لهذه الوضعية ديال الأشجار والمروج اللي كاينة في المنظر. حاولت نديرها في مقدمة الصورة تبان كواجهة ويبانوا الأشجار في الخلفية وسط المنظر بالضبط. ثم نضرب ضربات أخرى باش ندير أشجار ومروج على الجهة اليمنى، ونملأ الجهة اليسرى كذلك بالأشجار ديال الصنوبر، غتكون في اتجاه التلال اللي درت في الأول. وكل شيء تقريبا درجة واحدة ديال اللون أسود وأخضر. بطبيعة الحال كنضيف اللون أسود ونحاول نقص منه على حساب كل وضعية، وهذا الشيء فيه توزيع ألوان الظل. من بعد غادي نبدا نوزع في ألوان الإضاءة. غتشوفوا المهمة ديال هاد المسألة ديال تغيير اللون ديال الظل، تخفيفه وتقويته على حساب كل وضعية. غتبان لكم ضرورة هذه المسألة في توزيع ألوان الظل في جميع المناظر. لاحظوا بفرشاة المروحة الآن رسمت أشجار الصنوبر، كذلك غادي ندير بعض الحشائش في مقدمة هاد التلال اللي درت في الصورة. لاحظوا بالضربات ديال فرشاة المروحة كيفاش كتعطيني الأشكال ديال الأشجار والحشائش اللي في المقدمة ديال الصورة. ثم رسم أشجار كذلك ديال الصنوبر في اتجاه التلال اللي درت في الأول. لاحظوا فرشاة المروحة الدقة في تحديد الأشجار ديال الصنوبر، لأن تقريبا صنعت لهذا الغرض. غندير أشجار صنوبر كذلك في التلال اللي في الخلفية وسط المنظر. ونذكركم أحبابي دائما ما تنسوش الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك وتفعيل زر الجرس. الآن غادي نوزع ألوان الضوء على الحشائش والأشجار اللي في التلال اللي تحت الجبال مباشرة. لون أبيض غنضيفه على نفس الطبقة اللي درت في لون الظل اللي كان فيها اللون البنفسجي والأسود والأحمر. نضيف الأبيض عطاني إضاءة ونديرها من الفوق. لاحظوا بفرشاة الأنجلو مرة أخرى كنضرب من الفوق الإضاءة ونخلي واحد النسبة ديال الظل، ثم ندرج اللون بإضافة الأبيض مرة أخرى باش نعطي إضاءة من الفوق للأشجار اللي كتبان بعيدة. هذه أشجار كيف ما كتشوفوا
كتبان بعيدة على التلال. ثم الإضاءة، لاحظوا الإضاءة باللون الأبيض قوي، غادي يحدد لي التدرج اللوني في الأشجار، وفي نفس الوقت يعطي واحد الإضاءة منعكس عليها ألوان الجبل، ألوان الثلوج. كذلك هنا غنضيف اللون الأبيض على نفس الطبقة الأولى اللي هي البنفسجي والأسود والأحمر. ودائما أقول بأن الأبيض راه داخل في التركيبة ديال الألوان اللي كندير. نضيف الأبيض مرة أخرى من الفوق بفرشاة الأنجلو دائما، ثم ندير تلال لتحت باللون الأزرق والأسود والبنفسجي والأبيض بطبيعة الحال. لاحظوا التلال اللي غتكون متوازية مع التلال الأولى ومغيرة لها في اللون. هذه ألوان أخرى، والألوان المتغيرة في المنظر راه طبيعية، لأن المناظر الطبيعية فيها تنوع لوني رائع، واللي كيغني دائما الجمال ديال المناظر الطبيعية. بنفس اللون غنضيف لون أبيض على نفس الطبقة وندير إضاءة من الفوق تبين لي كذلك حشائش وأشجار بعيدة كما ترون بعملية سهلة. وكندير على طبقتين فقط هذا اللون، ونضيف اللون الأبيض في الأخير باش يعطي إضاءة كذلك. لاحظوا من الفوق جوج طبقات كتوفي لي بالغرض، وكيبانوا تلال معشوشبة قوية واقعية. لاحظوا ضربات من الفوق خفيفة غتبين لي الإضاءة وتنهي لي العملية. نضيف الأزرق والأبيض ونوزعو على الخلفية ديال الأشجار والأمام، كيعطي تنوع لوني. لاحظوا داخل الأزرق مع البنفسجي كيبان رائع. الآن اللون الأخضر، ونختاروا طبقة ديال اللون الأخضر اللي غتناسب ليا هاد لون الظل. نبدأ الآن نوزع في اللون الأخضر على هاد المروج اللي درتها ظل، مروج وأشجار، باش نبدأ نحدد الآن في المروج والشكل ديالها، ونوزع حتى الأبعاد باللون باش نحدد المساحات الغامقة والمساحات الفاتحة. بالتالي تحدد لي الأشكال الثلاثية ديال المنظر. لاحظوا توزيع اللون الأخضر بفرشاة الأنجلو. شوفوا عملية التوزيع، كنحاول دائما نلتمس الزوايا ديال الإضاءة فيهم باش نحدد الشكل ديال المنظر من حيث لون الضوء. وهنا اللون الأخضر أي درجة كما أقول، بشرط غادا توالم ليا هاد لون الظل، ما غاديش نديرها فاتحة بإضافة اللون الأصفر أو الأبيض. بين كيف ما كتشوفوا اللون الأخضر غيعطيني الخضرة وغيبين لي حتى لون الظل واضح وبين. ما نديرهاش يعني مضيئة جدا، لأن هاد الدرجة اللي كندير فيها كافيراش. من بعد غادي نضيف طبقة أخرى اللي غيكون فيها اللون الأصفر وتبين لي التدرج ديال اللون الأخضر. بالتالي نبدأ نبين في شكل المنظر وأبعاده الثلاثية. لاحظوا عملية التوزيع، كنحاول دائما نضرب في جهة ونخلي جهة فيها لون العمق ولون الظل، وكنبدل حتى درجة اللون الأخضر. لاحظوا كيفاش كنضيف اللون الأزرق على الأخضر في بعض المساحات باش نبدأ نحدد في التنوع اللوني، وفي نفس الوقت نحدد في أبعاد المنظر. نمشي للتلال بعيدة لوسط المنظر ونوزع فيها كذلك اللون الأخضر. ندير بالقراطوار جذوع في أشجار الصنوبر ونحدد لها الأوراق بنفس طبقة اللون الأخضر اللي درت في هاد التلال اللي في المقدمة بفرشاة الأنجلو. وأوراق أشجار الصنوبر كتبان رائعة وكتعطيني واحد الزاوية ديال الرؤية جميلة بتوزيع اللون الأخضر في المنظر. نمشي للأشجار اللي على الجهة اليمنى، غادي نوزع بطريقة أخرى أشجار باللون الأخضر ضربات متنوعة
كنحاول نوزع الإضاءة بهذا اللون الأخضر على الألوان الغامقة اللي درت فيها أشجار. لاحظوا للجهة اليسرى دائما كنلتمس الإضاءة على الجهة اليسرى بالنسبة للأشجار. نخلي واحد النسبة دائما ديال الظل لاعبة دورها باش تبان الإضاءة وتبان ألوان الظل. لاحظوا كندخل اللون الأخضر في اللون الأول، نخلي المساحات ديال لون الظل لاعبة الدور ديالها، ثم نوزع اللون البني خفيف درت فيه الأحمر والأسود كأشجار أو شجيرات أو حشائش صغيرة اللي وزعتها في الأول باللون الأسود والأخضر. نضيف عليها اللون البني الآن كما قلت، درت فيه اللون الأحمر والأسود وضفت حتى الأصفر على هذا البني. عملية التوزيع ديالو لاحظوا كنديرو فوق اللون الأول اللي درت باش نبدا نعطي في الإضاءات ديالي وندير أشجار وحشائش ملونة رائعة غادا تضفي على المنظر واحد الجمال برتقالي. لاحظوا برتقالي بنكهة الأحمر أو نكهة الوردي. لاحظوا كندير الإضاءة على الجهة اليسرى بالنسبة للون الظل اللي درت الأول اللي هو البني. ولاحظوا الفرشاة والشكل ديال الضربات اللي كندير ضربات خفيفة كندير على الجهة اليسرى غتبين ليا اللون البرتقالي متدرج. غنخفف نفس الطبقة بإضافة الأبيض، غندير تقريبا 4 طبقات في هذا اللون ديال الحشائش اللي كتشوفوا فيها باش غتعطي للمنظر نكهة أخرى واتجاه آخر في التعدد اللوني وفي دقة اللون وجمال اللون البرتقالي في هذا المنظر. غنضيف اللون الأبيض مرة أخرى باش يبين لي الإضاءة الأخيرة. نضرب ضربات خفيفة فقط باش تبين الإضاءة، تبان ساطعة الإضاءة في المنظر الطبيعي. شوفوا هاد الحشائش والشجيرات كيفاش بينت المنظر. الآن باللون البني مرة أخرى غندير جذوع في الأشجار اللي على الجهة اليمنى، جذعين مترابطين، ثم اللون البرتقالي وبالسكين المثلثة غندير رمال وتراب غيبان من البعد، نديرو في المروج ولتحت نقطة التقاء البحيرة مع المروج. ضروري كتكون الخضرة والحشائش والأعشاب معها التراب أحيانا. لاحظوا اللون برتقالي كيبين اللون الترابي جميل. تحديدات بالسكين غنخفف اللون بإضافة الأبيض كما قلت، ونعطيه ضربات أخرى باش يبان متدرج ويبان حتى الموتيف ديال التراب وبعض الأحجار الصغيرة اللي كتكون في هذه المناظر. دائما بنفس الجرات وبنفس العملية باش ندير الموتيف. الآن اللون الأبيض وشيء من البرتقالي غنبدا نحدد في الإضاءة للجذوع على الجهة اليمنى والجهة اليسرى. شوفوا الضربات ديال السكين رائعة. كنحاول بطرف هاد السكين نضرب على الطرف ديال الجذوع بهذا اللون، الجهة اليمنى والجهة اليسرى، باش يكون الجذع مترابط في اللون، عنده إضاءة على الجهة اليمنى والجهة اليسرى كذلك. لاحظوا كيفاش كنضرب بالسكين ضربات سهلة وجميلة ومتتالية. اللون راه خليط من اللون البرتقالي وأبيض، درتو خفيف اللون البرتقالي، ثم بفرشاة لسان الطير ندير جذوع باللون الأبيض غيبين ليا الدقة ديال اللون من الجوانب ديال هاد الجذوع ديال الأشجار. ثم نبدا نوزع بفرشاة الأنجلو مرة أخرى اللون الأخضر. شوفوا اللون الأخضر وطبقة اللون الأخضر في هاد المنظر كيفاش بينت المنظر. لاحظوا ندخل اللون الأخضر في الأشجار
كاع المساحة المظلمة غادي نحاول نملأها، نخلي ضروري فراغات تبين ليا لون الظل، نخفف اللون بإضافة الأصفر، نضرب بفرشاة الأنجولو الجوانب والعمق ديال الأشجار باش تبدا تبان ليا الأشجار فيها ألوان متعددة باللون الأخضر. لاحظوا ضربات خفيفة غتبين لي أوراق في الأشجار رائعة، وتحدد ليا حتى الوريقات اللي كتكون بالأخضر والأصفر. وحاولت نتعامل مع هاد الألوان بعشوائية، يعني بسهولة، لأن هاد الخطوات سريعة في رسم هاد المنظر. وهذا المنظر خاص بالمبتدئين، لأن هاد العملية اللي استعملها الرسام بوب روس كانت أسهل طريقة في رسم المناظر الطبيعية. كيف ما شفتوا بسرعة كندير الانعكاس ديال الظل للأشجار في المياه باللون الأسود والرمادي والبنفسجي والأخضر والأسود كذلك، ندمج بفرشاة بللتها بالماء. لاحظوا اللون مني كتكون الفرشاة مبللة كيفاش كينساب بسهولة. ضرب ضربات عمودية من الفوق لتحت، وعاوتاني ضربات أفقية باش يتداخل اللون ويبان ظل الألوان في المياه. ثم نضيف طبقة أخرى ديال اللون الأخضر بإضافة الأصفر، ونوزعها كاع على هذا اللون الأخضر اللي في هذا المنظر. لاحظوا الفرشاة، ولاحظوا كيفاش كنضرب ضربات على السريع باش نبين حشائش ومروج في المنظر رائعة كتبين لي الخضرة وتبين لي اللون الأخضر والغينة ديالو في هذا المنظر. نحاول نوزع بشكل معقلا، وشوفوا الدرجة الثانية كيفاش كتعطي لي المنظر، كترجم الألوان الأولى إلى شكل ديال منظر طبيعي هائل. اللون الأبيض باش ندير جذوع رقيقة في الحشائش اللي درت برتقالية. شوفوا هاد الجذوع الرقيقة بفرشاة الأنجولو كيفاش كتبين المنظر، كيفاش عطات لمسات أخيرة لهذا المنظر. نضيف كذلك الجذوع الرقيقة في الشجرة الكبيرة اللي على الجهة اليمنى. لاحظوا عملية توزيع الجذوع. الآن غندير خطوط أفقية باللون الأبيض وبالسكين، غتنهي ليا هذا المنظر الطبيعي بهذه الخطوات الجميلة. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من هذه الحلقة وخذيتوا بعض الأسرار وبعض التقنيات اللي غتعطيكم دفعة أخرى في رسم المناظر الطبيعية. وأؤكد بأن هذا الدرس راه للمبتدئين. ما تنسوش أحبابي الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك. استودعكم الله وإلى حلقة مقبلة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.